في كورونا، في كورونا هذيك الصراحة الحاجة. حاجة سال معروف كريم، ما شاء الله، خدام l'un des plus anciens. الحمد لله يا رب. نشهد. نتمنى التوفيق، وان شاء الله نتمنى الخير لبلادنا، خاطر بلا والهنا كان ما كانش هذو ما يكون احنا ما نتمشاوش. احنا كل شيء التوفيق والهنا، ورب العالمين يستر هذه البلاد. احنا كل حاجة احنا باللي نخدموا البلاد، ماشي من اللي احنا بندو، احنا نخدموها. احنا اني كومي تاع الدولة تاع الجزائر. الحمد لله، بارك الله فيك. Non, vous êtes leader, vous n'êtes pas comme vous êtes leader. الحمد لله. احنا والله ça fait plaisir كي نخدم بلادي انا. ربي يبارك فيك. ربي يبارك فيك. تفضل تفضل.